بعد ما قيمنا حالة المريض زي ما قلنا قبل كده بالفحص وبالمنظار، ساعتها هندخله بقى العمليات ونعمل له منظار أثناء النوم بيحاكي ما يحدث في النوم. انقطاع التنفس ده بيحدث أثناء النوم، فاحنا بنديله نوع من البنج بجرعة معينة تدخله مش في تخدير كامل، لا بتدخله فيما يشبه حالة النوم. وندخل المنظار ونشوف اللي بيحصل. انقطاع التنفس سببه حاجة في الأنف، سقف الحلق سببه حاجة في اللسان، وعلى أساس الحاجة دي بنعالج بقى ونختار العملية.